كتساوي ناقص جوج ديفيرون دو زيرو، دونك راها ماشي غاسين دوبل، كتبقى ليا غير غاسين سامبل، دونك اس غادي تكون كتساوي عندي هي واحد. واضحة؟ دونك كان شي حدا يهدر؟ صافي واخا. دونك نكملو. الحريرة ديال اس صافي فكيتها، الاكسبونونسيال ديجا عندي، بقات ليا الكيو شنو هو الديغري ديالها؟ يكون الديغري ديالها هو جوج. ياك هو جوج، فوالا. عندي هادي عاد شتا هاهي الديغري ديالها هو جوج، ولكن منساوش واحد الحاجة بلاتي نكتب لكم نقول لكم. عندي كو مضروبة في الإكس على بويسونس أن مضروب في الألفا في الإكسبونونسيال د ألفا لي هي إكسبونونسيال دو إكس. دابا كو الدوغري ديالها جوج، غادي نضربها في الإكس غتولي الدوغري ديالها 3، دونك كو لي كتساوي ليا أ إكس أو كاري بلس ب إكس بلس سي، غادي نضربها في الإكس باش تجيني ساهلة في ليدونتيفيكاسيون، غتولي ليا هادشي صافي. وكندير ليدونتيفيكاسيون ساهلة باينة، هي هادي. كنقلب ليدونتيفيكاسيون كنقلب فيها على الأ وعلى البي وعلى السي وحنا كنلقاوهم. بون هاد ليدونتيفيكاسيون أنا كنغلط فيهم بزاف، يعني من الأحسن الواحد مبغاش يغلط فيهم بقى يبراتيكي بزاف، حيت كاين شي وحدين لي معقدين. صافي دونك لقينا الإيكغيك الأولى إيكغيك بي أن لقيناها. غنمشيو دو ميم غنمشيو دابا للكوسينوس. يا ربي on cherche ensuite une solution particulière de y de prime moins y prime plus 3y est égal x exponentielle de x fois cosinus x. يعني هادي كتكتب ليا سو فورم ديال واحد البولينوم اللي هو هذا، وواحد الاكسبونونسيال اللي هي هادي مضروبه في الكوس. هادي شنو كتفكرني في دوزيام كا شنو كيقول لك؟ واخا هنا ما دارش. المهم غادي نقول لكم غير دوزيام كا كيقول لك بلي إيكغيك بي ديالها غادي تكون كتساوي أ كوس بيتا إكس يمكن بلس بي سينوس بيتا إكس فوا يمكن إكس أس إس فوا إكسبونونسيال ديال ألفا. على حسب ما كنعقل بلاتي نشوف واش هادشي اللي قلت صحيح ولا لا. دونك ها هي نسيت الكو والآن الغلط اللي درت. دونك هنا مخصهاش تكون خاص ماشي واحد لا كونستانت، هي دو إكس وهادي بي دو إكس. أنا ندير واحد الربينة الصراحة. هنا ما دارش ديك اللعيبة، هنا دار خدم الإكسبونونسيال. علاش خدام الإكسبونونسيال؟ حيتاش دابا عندي هنايا كوسينوس، دونك الكوسينوس كيساوي ليا المهم هو الغيال ديال هو
إكس إكسبونونسيال ديال إكس. لا إلا مخفت نغلط حيت عندي مشكل في هاد الإكسبونونسيال ديال إي وداكشي. إلا غلطت شي حد يصحح ليا. المهم هي غيال حيت دابا كنعرفو بلي إكسبونونسيال ديال إي إكس كتساوي كوس إكس بلس إي سينوس إكس. دونك لا بارتي غيال ديال هاد الإكسبونونسيال إي إكس هي هادي لي كتبوها. غيال دو إكسبونونسيال إي إكس كتساوي كوسينوس دو إكس. الإكسبونونسيال فين كيمشي باش كنديرو ليدونتيفيكاسيون كيفاش قالك تهضر على الأولى بصح كتختزل. فوالا كيكون في قاع الجهات بجوج دونك كتختزلي بيه. صافي نكمل. قلنا إكسبونونسيال إي إكس كتساوي كوس إكس بلس سينوس إكس بلس إي سينوس إكس. دونك هو خدا لا بارتي غيال. قالك لا بارتي غيال هي هادي. بلاتي واحد الدقيقة. دونك عندي هادي هي إكس إكسبونونسيال دوز إكس فور كوس. كوس قلنا هو إكسبونونسيال ديال إي إكس. لا بارتي غيال بيان سور ديال الإكسبونونسيال ديال إي إكس. نجي نعمل الإكسبونونسيال ديال إكس عامل جوج ناقص إي جوج زائد إي بلس بلوتو. هي هادي لي درنا هنا باش نقول لكم منين جات هادي. دونك هادي منين جات خدا الكوسينوس راه هي الإكسبونونسيال ديال إي إكس لا بارتي غيال بيان سور هي هادي وحسب بدا كيحسب بحال هكدا غادي تخرج لينا بحال داك البخوميي كا وغادي نخرج عادي. اللي مفهمش يوقفني. مزيان رحاب فهمتي داك اللعيبه ديال الإكسبونونسيال كلشي كيتختزل. ندوز واضحة ديك الإكسبونونسيال منين جات ديال إي موان بلس أن لي زوط. بون دوز دونك هاد السكون مومبر كيولي ليا على هاد الشكل إكس. لا بلاتي السكون مومبر بلوتو كيولي ليا على هاد الشكل هذا. يعني إيكغيك سكون يعني هاد إيكغيك سكون هادي موان 4 إيكغيك بريم بلس 3 إيكغيك شحال كتساوي إكس إكسبونونسيال دو زي دو بلس إي فوا إكس. هذا هو لو بروميير كا. بحال إلا تقول داك الدوزيام كا نرجعو بروميير كا. صافي كتولي عندي هنا واحد البولينوم مضروب في واحد ليكسبونونسيال. مزيان يعني غادي تكون عندي إكغيك بي كتكتب سو فورم دو كيو فوا إكس أس إس فوا إكسبونونسيال ديال داكشي اللي عندي.